السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في درس جديد في الفيسكاليتي دو لونتربريز ماروكين. دونك في لا سيونس بريسيدونت شفنا لي نوسيون ديال droit فيسكال، شفنا لا ديفينيسيون دو فيسكاليتي ودور الفيسكاليتي اللي عندنا في لا فونكسيون فينانسيير ايكونوميك سوسيال ديالها. شفنا ايغالمون تكنيك فيسكال وهي اللي كتهمنا بزاف، لان التكنيك فيسكال اللي شفنا في لا بروميير سيونس هي اللي غادي نطبقوا في الفيسكاليتي في هاد لا سيونس اللي فاش غنخدموا على لا تي في اس سور لا فالور اجوتي. نشوفوا شنو هو التعريف ديال لا فالور اجوتي. Donc TVA, c'est un impôt indirect qui frappe l'ensemble des transactions commerciales réalisées sur le territoire national. شرحوا هذه دولين. ملي تنقولوا un impôt indirect هنا كنرجعوا للكلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف اللي شفنا في لا بروميير سيونس، يعني التقسيم الاداري اللي كيقسم لي زامبو من ديريكت و انديريكت. ملي تنقولوا ديريكت c'est-à-dire ما كاينش واحد العلاقه ما بين لو redevable c'est-à-dire le personne qui doit payer l'impôt ou le percepteur هنا هو لو تريزور بوبليك. كل واحد كيمشي دونك لو redevable كيمشي كيخلص ديريكتومون لي زامبو، وهنا في لوكا ديال ليير ولا ليس. بالنسبه للتيفيا تعتبرت ان امبو انديريكت، علاش؟ حيت كاين واحد الانترميديير هو اللي تيجمع لا تيفيا، وغادي نشوفوا شكون اللي تيجمع لا تيفيا. دونك هاد لامبو قلنا كي frappe l'ensemble des transactions commerciales réalisées sur le territoire national. إذا هاد لامبو كتعلق بجميع جميع لي زوبيراسيون كوميرسيال اللي كداروا في الداخل ديال الدوله. هاد القانون تطبق في 1986. دونك سو سون لي زونتربريز كي باي لا تيفيا ليتا. دونك شكون اللي كيخلص نورمالمون الشركات هما اللي تيخلصوا تيفيا للدوله. لاحظوا معايا هنا كتبنا سوبوندون بورتون يعني لا كونسيسيون. Le consommateur final est le redevable réel de cette taxe en dernier ressort. يعني واخا l'entreprise كتخلص ونرى في الحقيقة راه لو consommateur final هو لو redevable réel، c'est-à-dire هو اللي تيخلص. يعني انا ملي كنشري واحد لو برودوي تنخلص عليه 20%. l'entreprise donc il a le droit de récupérer la TVA qui a grevé ses achats, alors que moi j'en ai pas le droit باش نريكيبيري TVA لانني كنعتبر لو بوين شوت صافي سقطت عليا TVA بالتالي غنخلصها. Donc, en effet, les entreprises jouent le rôle de l'intermédiaire entre le consommateur et le percepteur. Donc, on a des entreprises qui ont le rôle de l'intermédiaire, de l'ouasit, mais le consommateur et le percepteur. لهذا سميناه un impôt indirect. Alors que بالنسبة لليس والليير من هنايا غادي نقولوا est un impôt direct. وإنما اش كيستهدف غادي نشوفوه في الحصص المقبلة. شفنا في التكنيك فيسكال لو شون دابليكاسيون. لو شون دابليكاسيون كيتعلق بلو بيرسون امبوزابل ولا لو بيرسون اسيجيتي. ملي تنقولوا اون انتربريز اسيجيتي سيتادير لونتربريز كي دوا فاكتوري لا تيفيا مونسيولمون ولا تريمستريالمون، يعني كل شهر ولا كل 3 شهور. لي زونتربريز نون اسيجيتي يعني ما كتريكيبيريش تيفيا وما كديكلاراش لا تيفيا. هادو شفناهم في الكونطابيليتي. في لو شون دابليكاسيون الهدف هو نحدد لوبيراسيون واش هي داخله في لو شون دابليكاسيون تاع التيفيا، يعني كتطبق على تيفيا. وملي تنقول لوبيراسيون يعني لوبيراسيون دو فونت ولا داشا، او لا هي خارج نطاق تاع تيفيا. من بعد غنمشيو للريغل داسيت. لو ريغل داسيت لاسيت شنو هي لاسيت؟ هي لو مونطون اللي غادي نطبق عليه واحد لو طو دامبو بيان واحد لو باغيم دامبو. يعني المقدار ولا لا ماتيير ولا البينيفيس ولا الشيفر دافير اللي غنخلص عليه لي زامبو، هذا هو اللي كيتسمى لاسيت. عندنا ليكيداسيون اي ريكوفرمون. ليكيداسيون هي غادي نحسب انا التيفي اللي غنخلص للدوله، نحسب لا تيفي دو، والريكوفرمون غنخلص. هاد لا نوسيون مازال ما شفناه حنا في لي زامورتيسمون ريغولاريزاسيون دو لا تيفي. تنقول ريغولاريزاسيون كناخذ واحد لي موبيليزاسيون باغ اكزومبل، مثلا ماتيريال انفورماتيك مثلا غادي يجلس نورمالمون عندي في لونتربريز مده ديال 7 سنوات. نورمالمون مي انا دوزت استعملت مده عامين، لانه في التطور مثلا التكنولوجي داك الماتيريال مابقاش خدام لي انا، بدلتو دوز عندي غير عامين. النهار الاول انا جي ريكيبيري 20% تي في، يعني جي ريكيبيري 100% ديال تي في. اش بقى هنايا؟ هنا الدوله كتقول لك الا دوز عندك ماتيريال 5 سنين ما كتريكيبيريش الدوله تي في. بورتو دوز اقل من 5 سنين كتريكيبيري دوك السنوات اللي مازال ما تستعملش فيها البرودوي. يعني حنا استعملنا عامين باقينا 3 سنين. هذا اش غنديرو؟ نهزو المونطون ديال تي في اللي حسبناه في الاول غنقسمو على 5
غناخدو لي دو، ناخدو جوج نضربو حنايا ونضربو في 3 ونقسمو على 5 ولا تاخد الدولة. دونك هذا غادي نشوفو بالتفصيل ملي غنوصلو ليه. دونك هاد الدرس كاملو علاش بغيناه كاملو بنخدمو على هاد لي ريغل كامله باش نتوصلو لهاد لا فورمول. يعني تي فيا دو ايكال تي فيا فاكتوري. تي فيا فاكتوري يعني تي فيا كولكتي اللي جمعات لونتربريز في لي زوبيراسيون دو فونت، ناقص تي فيا ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون، ناقص نقسم تي فيا ريكوبيرابل سور شارج. نورمالمون شفنا في الكونتابيليتي كندير ديما ديكالاج دو ان موا، مي في الفيسكاليتي ديال في القانون الضريبي ديال 2015 دابا ماشي مشكل الا ما خدمتيش سميتو داك الديكالاج ديال لو موا. باردون. دونك في الدرس كاملو علاش حنا بغينا ندرسو نحددو هاد لو شون دابليكاسيون والريغل داسيات باش في الاخير نحصلو على هاد لا فورمول ديال تي فيا دو ايكال تي فيا فاكتوري موان ريكوبيرابل ريكوبيرابل سي موبيليزاسيون موان تي فيا ريكوبيرابل سور لي شارج. دونك غادي نبداو بلو شون d'application. Le champ d'application, donc les activités qui entrent dans le champ d'application de la TVA sont les activités à caractère industriel. يعني les opérations اللي كيدخلوا في نطاق مجال ديال TVA هما الأنشطة الصناعية، commerciale تجارية، artisanale يعني الصناعة التقليدية، au relevant de l'exercice d'une profession libérale. ملي تنقولوا هنا une profession libérale c'est-à-dire بحال الميدسان، بحال الخدمه ديال الميدسان ملي كتمشي للكابين الميدسان، دونتيست، التوبوغراف، الاركيتيكت، ان انجينيور. دونك اللي كيخدموا في المجال ديال الخدمات لي بروفيسيون ليبرال ولا او بيان انسي كوز اوبيراسيون دامبورطاسيون يعني لي زونتربريز اللي كيستوردوا دي برودوي تيبيعوهم هنايا، اذا كيدخلوا في المجال ديال لا تي في. شوف معايا لا لين الاخيره كيل كو سوا لا ناسيوناليتي اي لو ستاتيو جوريديك دي بيرسون اكزيرسون لي ديت اكتيفيتي. هنايا شنو يعني تي في ما كتاخذش بعين الاعتبار الجنسيه لا ناسيوناليتي اي لو ستاتيو جوريديك. لو ستاتيو جوريديك شنو هو ملي كتكون سوسيتي انديفيدويل، سوسيتي صار ولا سوسيتي انونيم ولا اس ان سي، دونك لو تيب ولا لو ستاتيو جوريديك ماشي مهم بالنسبه للتي في. نشوفوا انواع دي زوبيراسيون اللي كاينين هما 4. عندنا لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل، لي زوبيراسيون امبوزابل بار اوبسيون، les opérations exonérées ou les opérations hors champ d'application. غادي نشرحوا كل وحده على حده. دونك ملي تنقولوا champ d'application عندنا 4 types d'opérations هكا باش غادي تحفظوهم. نبداو بلي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل. هاد لي زوبيراسيون كلهم داخلين في لا تي في، يعني اي اوبيراسيون درتيها في لاشو لا فونت الا كنت انا في لا فونت كنفاكتوري لا تي في ديريكتومون. علاش؟ لانها داخله في النطاق تاع تي في. اون برانسيب لي زوبيراسيون obligatoirement imposables à la TVA sont toutes les opérations commerciales. يعني بمجموع كلشي تقريبا جميع العمليات التجاريه ولا البريستاسيون من السيرفيس. شنو هما البريستاسيون سيرفيس؟ هما الخدمات، مجال الخدمات، الناس اللي خدامين في الخدمات بحال لي بيرجمون لي زوتيل، بحال كما قلنا لي بروفيسيون ليبرال، يعني كلشي كيفاكتوري لا TVA. دونك نعطيو دي زيكزامبل لهاد لي زوبيراسيون اللي داخل اللي هما obligatoirement imposables. Les ventes et livraisons effectuées par exemple les entreprises commerciales ou les entreprises industrielles ou les importateurs. يعني les ventes ولا livraisons فاش كيبيع ولا كيصيفط السلعه اذا في هذا العمل خصو يخلص، او لي كوميرسون ولا لي غروسيست دون لو شيفر دافير العام اللي فات ولا ايغال 2 مليون درهم. Les prestations de services également. حيت قلنا les opérations de prestation de services بحال les travaux immobiliers, les opérations de banque, les commissions de change, les agences de l'assurance, كاع les opérations اللي داخلين في les prestations de services وغادي نفاكتورو عليهم لا TVA. نمشيو للدوزيام تيب دوبيراسيون هما كيتسموا اوبيراسيون امبوزابل بار اوبسيون. نورمالمون سيغتان بيرسون كيخدم في واحد المجال اكزيرس سيغتان اكتيفيتي كي سون اكزونوري، يعني هاد الاكتيفيتي اللي كيدير هو هي راه نورمالمون معفيه من الضرائب. علاش؟ اما بموجب مقتضيات ديال القانون او لوبيراسيون اللي كيدير هي خارج النطاق ديال لا تي في. وهو باغ اوبسيون ملي تنقولوا امبوزابل باغ اوبسيون هو اللي كيدير واحد لا دوموند باش ان هاد لوبيراسيون تدخل في لا تي في، هو يبدا يفاكتوري لا تي في. وهاد لامبوزيسيون باغ اوبسيون اي اوفيرت ا سيغتان بيرسون كي سون اون برانسيب اكزونوري على لا تي في كما قلت، ا سافوار هادنا هما اللي عندهم الحق يديروا ياخذوا لوبيراسيون امبوزابل باغ اوبسيون هما لي كوميرسون et les prestataires de services qui exportent directement les produits.
يعني الناس اللي كيصيفطوا المنتوجات ديالهم ولا الخدمات للخارج. راه ملي كنقولوا تصدير الخدمات راه ممكن انا باغ اكزومبل لي زونتربريز اللي كيديروا لي كرياسيون سيت ويب ولا اللي كيديروا لي زيتود يكون هنايا في المغرب وكيصيفط الخدمات للخارج، يعني هو تيصوب الخدمات ولكن في المغرب ولكن راه الخدمه راه تيبيعها في خارج المغرب. Les petits fabricants qui réalisent un chiffre d'affaires annuel ne dépasse pas 180 000 يعني 18 مليون. هاد الناس هادو نورمالمون راه معفيين من الناس من لا تي في، يعني ممكن يبيع بلور تاكس مي هو عنده هاد لامبوزابل باغ اوبسيون ممكن يدير لا دوموند وتعطاه يبقى يفاكتوري لا تي في. troisième type هما لي زوبيراسيون اكزونوري. هاد لي زوبيراسيون نورمالمون داخلين في لو شون دابليكاسيون تاع تي في مي sont exonérés par le législateur، يعني هما معفيين من طرف المشرع الليجيسلاتور pour divers raisons. On distingue عندنا جوج ديال الانواع في les opérations exonérées. عندنا les opérations exonérées sans droit de déduction، c'est-à-dire انا غادي نبيع بلور تاكس mais j'en ai pas le droit de récupérer la TVA qui a grevé mes achats. يعني انا لي زاشا اللي درت ما عنديش الحق باقي نريكوبيري لا TVA. alors que exonération avec droit de déduction هما انا غادي نبيع بلور تاكس مي جي لو droit de récupérer la TVA qui a grevé mes achats. يعني انا ريكوبيري. اذا الفرق ما بيناتهم بجوجهم كيبيعوا بلور تاكس. alors que بالنسبه لو تيب A il n'a pas le droit de récupérer la TVA alors que le type B il a le droit de récupérer la TVA. بالنسبه لي برودوي les exemples عندنا برودوي de première nécessité بحال لو بان لو كسكس لو لي لي فاري لي جورنو لي بوبليكاسيون لي فيلم هادو ممكن يتباعوا بلور تاكس. ولكن في لي زاشا اللي كيديروا هما بالنسبه لي زاشا اللي كدير لونتربريز لا نورمالمون خصو يخلص ما كيريكوبيريش لا تي في. عندنا هنا بالنسبه للتيب بي exonération avec droit de déduction les opérations d'exportation de biens et services ولا اوبيراسيون اسيميلي يعني العمليات الشبيهه لهاد العمليات. لي برودوي بلاسي سو لو ريجيم سسبونسيف. اشنو هو لو ريجيم سسبونسيف؟ هو واحد لو سيستيم ريزيرفي يعني خاص بالشركات المصدره للمنتوجات او الخدمات للخارج اللي ممكن تعطيها لوتوريزاسيون باش انها تبقى تشري اور تاكس، ماشي كتبيع بلور تاكس مي ان هاد المره هادو اللي كتقدا كتاخذ لي برودوي بلور تاكس. هذا هو اللي كيتسمى لو ريجيم سسبونسيف. عندنا لي بيان ديكيبمون ديستيني ا لونسينيمون بريفي و لا فورماسيون. هذا راه كيتباع بلور تاكس. علاش؟ باش نحاولوا ننظموا كما قلنا في لا فونكسيون سوسيال ولا لا فونكسيون ايكونوميك تاع الفيسكاليتي ونحاولوا نطوروا واحد القطاع نحاولوا نشجعوه لان لونسينمون راه هو كلشي في البلاد. عندنا لي زونغري اي سيغتان ماتيريال يوزاج اغريكول حتى هما راه اكزونوري وخارجين هما غالبا كيكونوا خارج النطاق ديال لا تي في. عندنا لي شون لي زوبيراسيون اور شون دابليكاسيون اللي هما خارج سميتهم خارج النطاق ديال la TVA. Ce sont des opérations qui ne sont pas, en raison de leur nature, couvertes par la TVA. هما داخلينش في la TVA ما كتطبقش عليهم. Il s'agit des opérations à caractère civil عندهم واحد الشكل سيفيل. Les opérations appartenant au secteur de l'enseignement اولا العمليات اللي كتنتمي للمجال ديال التعليم كما قلنا كما شفنا بحال في لي فونت ديال الماتيريال تاع التعليم خاص بالتعليم ولا المجال ديال الفلاحه. نشوفوا واحد الحاله ملي تنقول لا لوكاسيون نو دي بيان ايموبل باغ اكزومبل انا غادي نكري واحد لابارتمون ولا واحد التيران خاوي. هذه كتسمى اون اوبيراسيون ا كاركتير سيفيل سيتي اور شون دابليكاسيون يعني ما غاديش نفاكتور على لا تي في. بورتون ملي كناخذ واحد لابارتمون كنحاول نقادها وتنفرجها هذا كتسمى لا لوكاسيون موبلي ولا لوكاسيون ولا كنكري واحد لو فونت كوميرس. هذا سي اون اوبيراسيون ا كاركتير كوميرسيال. علاش؟ انا بحال كندير بحال ندير الخدمات ديال ليبيرجمون بحال شكل الخدمات تاع لوطيل مثلا. هنا كتولي عندنا واحد لو كاركتير كوميرسيال باغ كونسيكونس امبوزابل على تي في. بالنسبه للفونت كوميرس اللي ما تعرفش شنو هو فونت كوميرس غنبيعو عجله. فونت كوميرس ناخذ مثلا باغ اكزومبل عندي واحد المحل فاش النهار الاول فاش الله بديت في هذا المحل خدمت به كيلكو سوا لاكتيفيتي اللي فيه كان عنده زيرو كليون. دوزنا واحد 2 زون باغ اكزومبل ولا عندنا لي كليون بزاف دونك هذوك لي كليون وداك لو نون ديال لونتربريز هو اللي كتعتبر فونت كوميرس لانه الناس كيجيو لذاك المحل على ديك لاكتيفيتي اللي كاينه في المحل ماشي على المحل. هذا هو اللي كيتسمى لو فونت كوميرس. وبالتالي الا كرتي هذا المحل الا كرتي لو فونت كوميرس راه هو عندك سي اون اوبيراسيون ا كاركتير كوميرسيال. دونك هادو هما لي شون دو لي شون دابليكاسيون اللي خدمنا عليهم. عندنا اوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل اوبيراسيون باغ اوبسيون امبوزابل باغ اوبسيون يعني هي اصلا معفيه واني كتاخذ بلوتوريزاسيون
عندنا les opérations exonérées اللي كنقسموا لجوج exonérées avec droit de déduction et sans droit de déduction وعندنا les opérations hors champ d'application. Pardon. دابا غنمشيو نشوفوا ريغل داسيت. كما قلت في الاول ريغل داسيت هو نحددوا لو مونطون ولا لا ماتيير ولا الشيفر دافير ولا البينيفيس اللي غادي نطبق عليه لو طون ou là واحد الباريم ديال les impôts. Donc le calcul de la TVA nécessite la prise en considération des paramètres suivants. من قبل خصني نحدد هاد لي بارامتر. اولا la base d'imposition et le fait générateur. هادو راه سامبل. la base d'imposition يعني لو مونطون اللي غنخلص عليه. و le fait générateur باش ما عمرك تنساه. le fait générateur يعني فاش كندير انا واحد العمليه نهار فاش كندير هاد العمليه التجاريه تما فاش كيولي لو تريزور داك لو بيرسيبتور ديال التريزور كيولي عنده الحق يطلب لا تيفيا ديالو. اذا هو كيتسمى بحال الحدث كيدون نيسونس على تيفيا ولا ان ديت فيسكال. تشوفوا لا باز دامبوزيسيون باردون وعندنا بالدوزيام غنحددوا لي طون و لي ديديكسيون. بالنسبه لي طون يعني لو طون اللي غنطبق في لا تيفيا و لي ديديكسيون يعني داكشي اللي غادي نحيد انا من لا تيفيا اللي ديجا كو ديجا فاكتوري. مثلا عندنا واحد لا تيفيا فاكتوري مي درت دي زاشا وفي هاد لي زاشا راه كاينه واحد لا تيفيا كي غروفي مي زاشا داخله في لي زاشا ديالي انا اش غندير غنهز تيفيا فاكتوري وغنحيد منها تيفيا ريكوبيرابل باش نشوفوا واش غتعطى للدوله ولا انا كنتسالهم. دونك هذا هو الهدف ديال هاد لا بارتي. نشوفوا لا باز دامبوزيسيون. Donc par définition, la base d'imposition, c'est la valeur nette du bien ou service fourni après déduction de toute réduction à caractère commercial. يعني la valeur nette كنحيدو منها لي caractères les réductions commerciales. Les réductions commerciales هما لي 3 R. الغبي يعني واحد لا ريدكسيون اللي كتعطى في لوكا فاش كيكون واحد لو ديفو او لا فاش كتكون واحد داك لا كوموند اللي جات هي ني با كونفورم مع لو بون كوموند اللي كنا حنا صفنا اللي صيفطنا لونتربريز. في الغميز هو واحد لا غميز كتعطى واحد لا ريدكسيون كتعطى في لوكا ديال فاش كياخذ عندي لو كليون واحد الكونتيتي كثيره او لا فاش هاد لو كليون ديما كيتقدي عندي انا كنحاول نعطي دي غميز باش بحال قلت لكم باش سميتو يولي فيديل المحل ديالي. الريستورن هو اون ريدكسيون كنعطيوها في كنشوفوا لو شيفر دافير اللي درنا مع لو كليون مثلا في واحد لا بيريود مثلا في ديال 6 موا درنا مع واحد الشيفر دافير كبير كنعطي دي ريدكسيون هنا كتعطى على سو فورم ديال فاكتور دافوار. بالنسبه للريدكسيون فينونسيي هنا certaines entreprises accordent ce genre de type de réduction علاش pour encourager leurs clients à payer avant l'échéance. نفترضوا مثلا انك بعتي واحد لو برودوي مثلا مليون درهم غادي يخلصك في 3 موا مي هو دوز تقريبا 15 جوغ دوز باغ اكزومبل 15 جوغ ويتصل بيك قال لك اودي راه ممكن نخلصك مي تعطيني واحد لا ريدكسيون ديال 1% باغ اكزومبل لانك نورمالمون انت غادي تسنى 3 موا واني هو غادي يخلصك في 15 جوغ دونك انت ربحتي 2 موا اي دمي اللي كتسمى ريدكسيون فينونسيير. ملي كنحيدو هاد لي ريدكسيون ا كاركتير كوميرسيال اي فينونسيي من بعد غادي نزيدو عليهم لي فري ديال الترونسبور ونزيد عليهم لي فري دومبالاج نو ريكوبيرابل ماشي ريكوبيرابل طونسيون حيت لي فري دومبالاج ريكوبيرابل راه ما اصلا ما كاينش هنا ترانسفير دو بروبريتي ما دوزناش ليه البرودوي هو غير ان كونسينياسيون بحال شكل الوديعه عنده غادي يردوا ليا في الحاله فاش ما ردوا فاش غادي نفاكتوري ب 30% غادي نزيد على لي فري دو كوميسيون اي دو كورتاج ونزيد عليه لي زانتيري بور ريغلومون انترم اترم. لي زانتيري بور ريغلومون انترم هو بحال قلتي البيع بالاجل مثلا غادي نبيع بواحد المده غادي يخلصني من هنا كنحاول نزيد دي زانتيري وحنا راه كنعرفوا لي زانتيري راه حرام في الدين. مونطون دو تيفيا باش نحددوا المونطون تيفيا كنديروا المونطون اور تاكس فوا لا تيفيا. ناخذ اكزومبل عندنا مثلا المونطون اور تاكس غنضربو في 20% غادي يعطيني 200 اذا تيفيا هنا في هذه الحاله هي 200 ممكن ندير المونطون تي تي سي كيساوي المونطون اور تاكس بلس لا تيفيا دونك 1200 ايكال 1000 بلس 200 اولا ندير هاد لا فورميل لو مونطون تي تي سي ايكال مونطون اور تاكس فوا 1 بلس لا تيفيا دونك 1200 ايكال 1000 فوا entre parenthèses 1 plus 0,20. Le montant hors taxe, il a besoin نحددو donc pour déterminer le montant hors taxe اش غادي ندير غناخذ le montant TTC وغادي نقسمو على 1, le taux de TVA اللي هو مثلا هنايا 0,20 يعني تعطيني 1,20
Donc هكا باش كنحددو le montant TTC ou leur taxe. Donc la base d'imposition, il y a la valeur, la valeur nette, la TVA. D'abord, le fait générateur. Le fait générateur est l'événement qui donne naissance à la dette fiscale du redevable envers le trésor public. C'est le moment d'exigibilité de la taxe. يعني هو الحدث اللي كيعطيك اللي كيولد الضريبه بالنسبه للشخص بالنسبه للتريزور بيبليك. وشنو هي شنو هو هذا ليفينمون؟ هو لوبيراسيون ديال لا فونت. اون فوا ديال لا فونت اوتوماتيكمون تولي اكزيجيبل باش نفاكتوري تي في. وملي غادي نفاكتوري تي في اوتوماتيكمون خصني ندير لوبيراسيون نشوف واش ندير نحسب لا تي في ديال شاك موا او بيان شاك تريمستر باش نعطي للدوله في الحاله فاش كان اكبر من صفر او لا كانت تسلهم الا كانت اصغر من صفر. هنايا خصنا عندنا il faut distinguer entre deux régimes. جوج ديال لي ريجيم اللي كاينين. عندنا ريجيم دي ديبي ريجيم اوبسيونيل يعني هذا كيطلب sur la demande. La déclaration de la TVA doit être faite dès la constatation de la créance sur le client quel que soit le mode de règlement. شرحوها. دونك فاش غادي ديكلاري تي في اش غدير هنا؟ انت في هذه الحاله كتمشي للجورنال كليون الا كنتي خدام في البروغرام ولا في اللوجيسيال كتمشي للجورنال دو كليون كتحسب شحال ديال لي كليون عندي كانت اللي خلصوني سوا خلص بار شيك بار فيرمون بار ايفي دو كوميرس او لا بار كيس او لا ما خلصش ا كريدي. غادي نجمع كامل هاد لي كليون هادو كيتسموا ونحسبهم كيتسموا تي فيا كوليكتي. يعني ما بقاش سميت ما بقاتش هنا كنتسنى غير لا كريونس. هذا كيتسمى الريجيم ديال الديبي. اي حاجه قد ما ديبي ديت لو كليون اوتوماتيكمون كتسمى ان كريونس سور لو كليون دونك جو دوا فاكتوري جو دوا ديكلاري لا تي في. Deuxième régime, qui est un régime d'encaissement. On a la déclaration de la TVA exigible après le règlement du client. C'est-à-dire le client, quelle que soit la date de facturation. Maintenant, في شهر واحد أنا بعت واحد لو برودوي à crédit مي في شهر 7 خلصني. دونك تي في نتاعك تكون عندي أنا exigible في شهر 7 ماشي في شهر واحد selon le régime d'encaissement. Alors que في le régime de débit là أنا بعت ليه في شهر واحد وانا نورمالمون عندي تي في مونسيول راه افون لو 20 ديال لو موا فيفري خصني نخلص لا تي في. وإلا كنت في التريمستر راه قبل 20 في التريمستر نخلص سميتو نخلص لا تي في. بينما بالنسبه للريجيم دونكيسمون لا حتى تيخلصني لو كليون عاد انا تنخلص لا تي في. وغالبا لي زونتربريز كيخدموا بريجيم دو لونكيسمون. ناخذ اكزامبل بان نخدمو فيه لا باز دامبوزيسيون اي لو في جينيراتور نشوفو فيه لي دو ريجيم ريجيم ديبي و ريجيم d'encaissement. Exemple, le 13 septembre N, la facture établie par une entreprise à son client comprend les éléments suivants. عندنا le montant brut, remise, frais de transport, d'emballage, de montage وعطاني واحد لا كونت عطاني واحد لافونس ديال 72000. Première question شناهي؟ Déterminer la base d'imposition de la TVA sachant que le taux est 20%. ملي قلت لك la base d'imposition يعني le montant اللي غنطبق عليه TVA ديال 20%. شوفوا لا سوليسيون غادي نرسمها طابلو بحال كيما كنديرو في الكونطابيليتي. ناخذ لي دوني اللي عندي 300000 في الغميز عندي 3000 غادي نقصها تعطيني نيت كوميرسيال. غادي نزيد عليها فخي دو ترونسبور 4600 12000 ونزيد عليها 28000. دابا غادي نجمع النيت كوميرسيال ونزيد ليه هاد لي 3 فري اللي عندي باش تعطيني الفري اور تاكس. دونك لا باز دامبوزيسيون هي 341600 هي اللي كتسمى لا باز دامبوزيسيون. الا زدت عليها تي في كيفاش غادي نحسبها؟ غادي ندير لوغ تاكس غنضربو في 20% و البري دو فونت غادي نجمع هاد لي دو زيليمون غادي نحيد منها لا كونت اللي عطاني في شهر 8 وغادي يعطيني دابا النيت ابيي هو 337920. هادشي اللي بقيت كنتسالو. دونك لا سوليسيون ديال لا باز دامبوزيسيون هي 341600. هادي هي لا باز دامبوزيسيون اللي غادي نخلص عليها تي في اللي هي تي في اللي غادي نخلص اللي غادي نفاكتوري ليه هي شحال؟ هي 68320. نمشيو دابا نشوفو لو في جينيراتور. Préciser la date d'exigibilité de la TVA sachant que le montant net à payer sera versé le 15/10/N.
يعني ملي نقولوا فيه جينيراتور يعني ملي نحدد لا دات اكزيجيبيليتي امتى كتكون صافي تولي عليا اجباريه باش نخلص لا تيفيا. هنايا ساشون كو في 25 اكتوبر غادي نتخلص، يعني غيخلصني داك لو ريسك اللي عندي انايا هو اللي هو شحال، اللي هو 337920. دونك نشوفوا لو بروميير كا سولون لو ريجيم دي زونكيسمون. قلنا لو ريجيم دونكيسمون يعني وقت ما تخلصت، هو خلصنا في شهر 8 لو 18 تخلص عطانا 62000. دونك 62000 الا قسمت على 6 غيعطيني لا تيفيا، او لا ممكن دير 62000 ديفيزي بار 1,20 غتعطيك 60000. ملي غدير 62000 غتنقسم على 60000 غتعطيك 12000. واني هنايا خذ ديريكت تقسم على 6 تعطيك لا تيفيا. اكزيجيبل او تيتر دو موا دوت يا فيرسي افون لو 20 سبتمبر. هو في غوش تعطاني 12000 درهم. دونك انا اكزيجيبل في هاد الشهر كتولي عندنا اكزيجيبل باش نخلصها فاش نخلصها في الشهر الجاي قبل 20 في الشهر الجاي، لان تيفيا كتخلص دائما في قبل 20 الشهر الماجي. الا خصني نخلصها اخر اجل هو 19. دونك في تيفيا دو عندي 337920 نقسم على 6 غتعطيني 56320. اكزيجيبل فاش او تيتر دو موا اكتوبر، لان غادي تخلص هنايا الا شفتي تكون هنا في لو 25 10 فاش غتخلص، فاش يدخلوا عندنا الفلوس. يا فيرسي افون لو 20 نوفمبر وخصها تخلص قبل 20 شهر الماجي. دونك تيفيا اكزيجيبل غادي ناخذ 12000 عشان هادي راه خلصتها في لو 20 سبتمبر، من بعد غادي نخلص في لو 20 نوفمبر 56320. دونك لا تيفيا اكزيجيبل هي شحال؟ هي 68320. باردون ماشي غادي نخلص هاد التيفيا كتسمى دابا تيفيا فاكتوري نورمالمون، حيت دابا هنا حنا خدنا في ليكزومبل بحال الا ما عندناش تيفيا ريكوبيرابل سير شارج. الا قلنا دابا تيفيا دو في هاد الحاله يعني تيفيا ريكوبيرابل سير شارج هي زيرو. حنا خدينا غير في اكزومبل باش نسهلو، باش ما نحاولوش ندخلو في لي ديتاي ديال موان تيفيا ريكوبيرابل سير شارج موان تيفيا ريكوبيرابل سير موبيليزاسيون. اعتبرنا ان تيفيا سير شارج هي زيرو و تيفيا ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون زيرو. دونك عندنا غير تيفيا فاكتوري. دونك في غشت خلصنا 12000 وفي نوفمبر في سبتمبر غادي نخلصو 12000 في سبتمبر، وفي نوفمبر غادي نخلصو 56320. علاش؟ حيت هي اكزيجيبل في اكتوبر وغتخلص في 20 الشهر الماجي. ونفس الشيء دخل في اكتوبر خديت لافونس، اذا في الشهر الماجي ديال قبل منه قبل ب 20 غادي نخلص. دونك تيفيا اكزيجيبل التوتال ديالها هي 68320. نشوفو دوزيام كا سولون لو ريجيم ديال دي دي بي. عندنا تيفيا سور اكونت بحال 62000 غنديفيزي بار 6 غتعطيني 12000. دونك اكزيجيبل او تيتر دو موا دوت اي فيرسي افون لو 20 سبتمبر، ستخلص قبل 20 سبتمبر. نشوفو 337920 ديفيزي بار 6 غتعطيني نفس المونطون 56320. مي في هاد لوكا شوفو معايا اكزيجيبل او تيتر دو موا دو فاكتوراسيون. حنا درنا الفاكتوراسيون امتى؟ درناها في لو 13 سبتمبر في ليكزيرسيس. في ليكزيرسيس درنا رجعتو درنا في لو 13 سبتمبر فاش عطينا الفاكتوره. اذا هنا فاش كتولي اكزيجيبل دخلت الكونطابيليتي عندي انا، فاش جات لا فاكتوراسيون كتولي عندنا اكزيجيبل. دونك في سبتمبر في 13 سبتمبر درت لا فاكتوراسيون دونك افيرسي افون لو 20 اكتوبر. دونك قبل 20 اكتوبر خصني نخلص مع العلم انه راه مازال ما خلصني، هو ما يخلصني حتى ل 25. اذا دابا شفتوا الفرق ما بين لو ريجيم دي زونكيسمون و لو ريجيم ديال لي دي بي. دابا غنمشيو نطلقوا نفس التوتال بالنسبه لتيفيا دو. دابا نمشيو نخدموا على لو طو و لي ديديكسيون. بالنسبه لي طو دو تيفيا عندنا 4 ديال لي طو، عندنا 20% 14% 10% و 7%. هادو خصنا تحفظوهم. بالنسبه ل 20% لا بلوبار ديال لي بيان ولا لي سيرفيس سون سوميز اوتو اللي هما غير تابعين داك لوطو ريدوي ولا اكزونوري هما 20% فيكسي عندهم 20%. بالنسبه لي طو ريدوي نبداو بالصغير 7% هما لي فون دو ليفريزون بورتون سور لو ليفري او ريزو دو ديستريبيسيون. داك الماء اللي تنعطيو للمراكز ديال التوزيع تاع الماء الصالح للشرب
عندنا لي بريستاسيون d'assainissement يعني الخدمات ديال الصرف الصحي. لا لوكاسيون دو كونتور فاش كنكري واحد الكونتور ديال الماء ديال الضوء ولا ديال الماء. لي برودوي فارماسيوتيك 7%. لي فورنيتور سكولير تا هما 7%. لو لي اون بودر لو سافون دو ميناج. هادو كيتحفظوا هاد لي زوبيراسيون كتعرفهم وبالتجربه فاش كنخدم بالكونطابيليتي كتعرف هاد لي زوبيراسيون هاد لي طون. عندنا 10%. عندنا لي زوبيراسيون دو فورنيتور دو لوجمون réalisées par les hôtels كيفاكتوروا 10%. Les conserves de sardines 10%. Le sucre raffiné 10%. Les pâtes alimentaires 10%. هاد les chauffe-eau solaires كانوا في 2014 كانوا 14%. دابا نقصوا منهم داروا فيهم 10%. ربما باش يشجعوا على حسب يشجعوا سميتو البيع ديال هاد لي شوفو هادو. Les opérations financières 10% بحال الابناك. Les opérations de profession libérale à caractère juridique تا هما قلنا لي بروفيسيون ليبرال عرفتوا شنو هما 10%. 14% دابا les opérations de transport de voyageurs et de marchandises يعني داكشي نورمالمون ترونسبور اون جينيرال ديال لي فواياجور ولا ديال السلعه ب 14%. l'énergie électrique. Les prestations de services rendues par tout agent ديال l'assurance او لا لو بور يعني دوك الخدمات اللي كدير في الشركه ديال لاسورونس كنخلصوا عليهم 14% او لا لو بور يعني الزبده كتخلص عليها 14%. دونك هادوك هما اللي دابا حاليا هما اللي عندنا 27 10 14%. بالنسبه لهادو 7 و 10 كيتسموا لي طو ريدوي الاخر كيتسمى طو نورمال. غنمشيو دابا لي ديديكسيون شنو هما فاش اي سميتو اي كليون باردون اي اونتربريز عندها الحق تريكيبيري تيفيا كي اغروفي سي زاشا. يعني انا ملي غادي نبيع واحد لو برودوي كندير لا فاكتوراسيون تيفيا مي قبل ما نخلص لا تيفيا دو اول حاجه خصني ريكيبيري تيفيا كو جي بيي. علاش؟ باسكو جو سوي اون انتربريز اسيجيتي. شوفوا لي ديديكسيون نورمالمون لو droit ديديكسيون جينيراليزي لونسومبل دي ديبونس انغاجي بار لونتربريز. يعني داك نقص ناخذ لا تيفيا ديالي انا ريكيبيري تيفيا تقريبا généralisé pour l'ensemble des dépenses دوك المصاريف اللي كنديرو في لونتربريز. Cependant sont exclus du droit à déduction à des opérations. عندنا les achats des biens et services non utilisés pour les besoins d'exploitation. درتي les achats ولا خديتي شي خدمات غير ما دخلش في l'exploitation ديال الشركه. L'acquisition des immeubles et locaux non liés à l'exploitation. يعني خديتي واحد العقار ما دخلش في l'exploitation ما كتريكيبيريش تيفيا ديالو. Les dépenses de carburant non utilisées dans la production. L'essence, le carburant اللي كناخدو ما غاديش تريكيبيري التيفيا sauf الا كنتي اونتربريز ديال ترونسبور وي كتريكيبيري التيفيا ديالو حيت هو داخل في l'exploitation. Les frais de mission, de réception et de représentation. واضحه. Les achats de prestations revêtant un caractère de libéralité. هاد لي achats تا هما ما كنريكيبيريش عليهم لا تيفيا. L'acquisition de voitures de tourisme ou les véhicules de transport, les automobiles par exemple, à l'exclusion de ceux utilisés pour les besoins de transport collectif des personnels de l'entreprise. يعني ملي كناخذ واحد الفيكول دو توريزم par exemple ما غاديش نريكيبيري 20%. شنو 20% في هذا الماتيريال؟ انا بزاف. افترضوا مثلا خديت انا ب 10 ما خديت مثلا ناخذ مثلا 20 مليون باش خديتها غادي نضربها في 20% غتعطيني واحد لو مونطون. Donc le montant, donc j'en ai plus le droit de le récupérer. Sauf il a خديت واحد الماتيريال اللي غادي نخدمو في ترونسبور كوليكتيف ديال البيرسونيل دونتربريز. هنا عندي الحق باش نريكيبيري 20% حيت علاش حيت داخل في l'exploitation. Les opérations de vente et de livraison portant sur les produits, ouvrages, articles taxés هذا اوتو سبيسيفيك بحال لي فان لور لو بلاتين لارجون. هاد لي زوبيراسيون تما ما كتريكيبيرش عليهم لا تيفيا. الا جينا نشوفو في لي ديديكسيون اللي عندنا 3 انواع تاع لي ديديكسيون. مي افون نشوف هاد لا رومارك pour les achats dont le montant dépasse 10 000 dirhams et non justifié par chèque barré non endossable ou la effet de commerce ou la virement bancaire ou par procédé électronique illimité à 50%. يعني فاش كندير انا واحد لاشا كنخلص ما خلصش لا بشيك لا بلي في كوميرس لا فريمون لا ما درتش فيرمون ما خلصش بكارت كريدي باغ اكزومبل. دونك في هاد الحاله كان عندي لو droit باش نريكيبيري غير 50% غادي نريكيبيري تاع لا تيفيا. في هاد لي ديديكسيون عندنا 3 الانواع ديال 3 تيب دو ديديكسيون. عندنا لي ديديكسيون
et totale si l'achat est réalisé pour une activité soumise à la TVA. ملي كنقول déduction totale اش كتعني؟ هو ناخدو مثلا خديت ان برودوي ب 1000 درهم TVA ديالو هي 20%, donc il y a 200 dirhams. Donc j'ai le droit de récupérer la totalité de TVA. Il y a 200%, on a récupéré كلها. تسمى TVA récupérable sur achat. عندنا la TVA est nulle si l'achat est réalisé pour une activité non soumise à la TVA. Par exemple, خديت واحد le voiture de tourisme, donc في هذا le cas normalement TVA il y a 20%, donc j'en ai plus le droit de récupérer de la TVA. علاش حيت هي ما داخلاش la déduction est nulle لأن l'achat il n'est pas soumise à la TVA. La déduction est partielle. يعني كناخد فيها غير واحد le pourcentage. Si l'achat est réalisé pour les activités soumises et non soumises à la TVA. فاش كتكون عندي الحالة des activités مخلط l'entreprise كيدير des activités soumises à la TVA et non soumises à la TVA. في هذه الحالة كنحسبوا واحد le pourcentage كيتسمى البروغاتا اللي هو هاد لا فورمول. كناخدو لو chiffre d'affaires imposable TTC اللي هو خاضع للتيفيا. غنزيد ليه chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction, يعني داك الشيفر دافير لي فونت اللي درت ليه عندهم افيك droit de déduction بلوس لا تيفيا ديالهم, وغنقصوا على النيميراتور. غادي نشوفوا شنو هو لو نيميراتور بلوس chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction plus chiffre d'affaires hors champ d'application de TVA. هذا هو البروغاتا. يعطيني واحد لو بورسونتاج غنحسبوا هذا العام مثلا خرج ليا فيه مثلا خرج ليا 60% في هذا العام. دونك في العام الماجي غناخد تي ريكوبيرابل غادي نضربها في 20%, والمونطون اللي عطاتني غادي نعاود نضربوه في 60% اللي عطاتنا. هذا هو اللي كيتسمى اذا عندي الحق نريكوبيري غير 60%, نريكوبيري غير هذا لو بورسونتاج اللي كنحسب بالبروغاتا. دونك شنو هو لو نيميراتور فوا 100. لو نيميراتور هو هذا اللي في البسط, يعني chiffre d'affaires imposable TTC plus chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction plus TVA fictif. هذا هو اللي كيتسمى لو نيميراتور. ناخدو اكزومبل ديال لا ديديكسيون هنا باش نشوفوا هاد البروغاتا كيفاش كتحسب. Au titre de l'exercice N, le chiffre d'affaires d'une entreprise soumise à la TVA se présente comme suite. هادوما لي فونت اللي دارت vente soumise à la TVA, يعني 2 millions de dirhams. ملي تنقولوا 2 millions de dirhams يعني ان لونتربريز خاصها ديكلاري مونسيولمون حيت الشيفر دافير فايت 1 million de dirhams. عندنا لي فونت exonérées avec droit de déduction. هادوما لي فونت اللي دارت avec droit de déduction. Vente exonérée sans droit de déduction. Vente située hors champ d'application de la TVA. باش بغينا نحسبوا البروغاتا نرجعوا على فورمول نكتبوها فوا 100. دونك غادي نحاول ناخذوا المعطيات. عندنا فونت سوميز على TVA هي شيفر دافير امبوزابل TTC, يعني 2 مليون فوا 1, لو طو دو TVA اللي هو 20% بلس فونت اكزونيري افيك droit de déduction 900 plus 900 fois le taux de TVA باش تعطيني لا TVA فيكتيف. عندكم هنا غنخلي النيميراتور plus chiffre d'affaires exonéré plus les ventes situées hors champ d'application, وغادي نضربها في 100. إلا جمعت الحساب تعطيني 3 480 ديفيزي هنا لو نيميراتور راه هو هادشي اللي كاين في الفوق. النيميراتور كيساوي هاد البسط يعني 3 480. غنزيد لها عندي 600,000 بلس 1 400 تعطيني 2 مليون فوا 100. Donc 3 480 000 divisé par 5 480 000 fois 100 غتعطيني prorata اللي هي 63,50. Donc la remarque, cette entreprise n'a le droit de récupérer que 63,50 de la TVA qui a grevé ses achats au titre de l'exercice N plus 1. يعني ماشي هاد العام, في العام الماجي فاش غادي نطبقوا هذا البورسونتاج باش نريكيبيرو لا تيفيا. وقت ما حسبت تيفيا داك المونطون تاع تيفيا ريكيبيرابل لقيت نعاود نضربوه في 63.50. دونك دابا نحاولوا نطلقوا نخدموا على ليكيداسيون ريكوفرمون, يعني غادي نحسبوا تيفيا دو اللي غادي نخلصوا للدوله ونمشيو نخلصوها مي في لا سيونس بروشين ان شاء الله. وغنتمنى
بنا توفقت في الشرح. ان شاء الله في الحصه الماجيه غادي نكملوا على ليكيداسيون اي كوفرمون ونشوفوا لا ريغولاريزاسيون ديال تيفيا وناخذ دي زيكزامبل. دونك السلام عليكم.